حيدر جمعه، كهرباء على يمين الشاشه، محاولة بال inside ممتازه، يفتتح التسجيل لاعب فريق الكهرباء، لاعب احمد ثار. احمد ثار تشكيله اساسيه، دياري اركان وكذلك علاء سليم، حيدر جمعه ومحمد ثار. حل يحاول تصويبه، متابعه حسين علاء، مرة ثانية صفاء أمير حاول تحت السلة، علي عباس floater وأقرب إلى علاء سليم على rebound. عود كهرباء، أحمد ثائر، أحمد بنفس الطريقة، تمريرة من ال arc يصوب ولكن أقرب إلى علي عباس لاعب فريق الكهرباء السابق. عود صفاء أمير، صفاء يحاول تمرير ممتازة، حسنين دورها بشكل جميل ولكن ياخذ خطأ لحسنين علاء. هذا الواضح أمامك بالصورة. مباراة قوية راح تكون، شوفوها أحبتي مشاهدي قناة شبكة إعلام العراق العراقية الرياضية مباشرة. هذا مدرب فريق الحلة سجاد حسين مواليد 1982. two shoot للحلة، حسنين علاء، تشكيلة أساسية صفاء أمير، علي علاء، حسنين علاء، علي عباس وكذلك باقر صفاء. يفتتح التسجيل الحلة لاعب حسنين علاء الواضح امامكم بالصورة رقم 14، حاول بالثانية تضيع، أقرب إلى دياري أركان، علاء سليم لاعب الخبرة سليم، مرة ثانية دياري أركان لاعب يجيد تصويبات الثلاثية، محمد ثائر، حيدر جمعة، تصويبه بالوضع صعب ولكن يسجل، لاعب يسجل حيدر جمعة basket وياخذ and one، رمية حرة إضافية. حيدر جمعة هذا الواضح أمامك بالصورة، لاعب اللي جاي من محافظة الديوانية، أسس هناك، لعب للشرطة، للنفط، الحشد، الآن مع الكهرباء. تضيع من حيدر جمعة، مرة ثانية باقر صفاء، باقر إلا بعد ما داخل بأجواء المباراة، بعد المباراة في بدايتها. علي علاء تصويبه من بعيد صعبة، تابعة rebound من علي عباس، مرة ثانية علي ممتازة، block ممتاز جانب فريق الكهرباء. أحمد ثائر، أحمد ثائر، حيدر جمعة، حيدر يقترب من السلة، الدوران بشكل جميل، تمويه، تصويب بالوضع صعب، أقرب إلى علي عباس، الصراع على الكرة والكرة إلى الخارج، تبقى الحيازة للكهرباء. هذا علي عباس الموسم الماضي مع الكهرباء، وأحمد حميد أيضا لعب الكهرباء. علاء سليم تمرير، حيدر جمعة جرب حظه وثلاثية، 3 point جميلة عن طريق اللاعب حيدر جمعة، وبالتالي 7-1. خلينا نشوف تمرير مرة ثانية، حسبة نقطتين، متابعة من تحت السلة حسنيا، الصراع صلب جدا تحت السلة، أو 7-1، نعم 7-1. مرة ثانية سليم، أحمد ثائر، ومخالفة ال walking، turnover على فريق الكهرباء، turnover على الكهرباء. علي سموم حكمنا الدولي، شير إلى جود مخالفة المشي بالكرة اليوم، علي سموم وعلي محسن وضرغام علي. مرة ثانية علي عباس يحاول تحت السلة، airball أقرب إلى سليم، لاعبين طوال القامة من تحت السلة من جانب فريق الكهرباء، راح يجبر الحلة على اللعب على ال outside. مرة ثانية أحمد ثائر، أحمد. حيدر جمعه، تمرير، تصويبه من ال arc، airball، وهناك خطا، خطا على صفاء امير. احمد محمد يستعد للدخول، احمد محمد بديلا لصفاء امير. صفاء يرجع ال bench. هذا احمد ثار. او محمد ثار ضيع 3 shots، الاولى ضاعت، حاول بالثانية سجلها، باقي رمية. محمد ثار ثالثة يسجلها، good job لمحمد. 9-1. احمد محمد الحلة وجماهير الحلة اليوم في قاعة الارمني ببغداد شجع الفريق وتسانده. علي عباس مرة ثانية الى باقر صفاء، احمد محمد يجيد الاختراق، خطأ على محمد ثار. محمد ثار الواضح امامكم بالصورة يرتكب ال personal foul. ماريو، سجاد حسين، احمد حميد، حاول علي علاء، تمرير حسنين بشكل ممتاز جدا، يتفوق ويسجل basket لصالح فريق الحلة. 9-3. اليوم مباراة صعبة، صعبة المباراة. عود سليم يحاول يقطع ب drive بال inside ويسجل. حلوة للاعب الخبرة علاء سليم الواضح امامكم بالصورة، لاعب اللي جاي من التجارة. الموسم الماضي شفنا فريق التجارة. احمد محمد 11-3. علي علاء تصويب ال arc ممكن، ولكن airball، كرة بعيدة عن السلة. هذا علي علاء لاعبين الشباب، لاعب منتخبنا الشبابي السابق. بالتالي تنتقل حيازة الكهرباء. احمد ثار، احمد ثائر، حيدر جمعة، ثائر، احمد ثائر مرة ثانية، سليم، ماريو، محمد ثائر، محمد يقطع تصويبه ويسجل. حلو، ووقت مستقطع الان يطلبه سجاد حسين مدرب فريق الحل. فريق الحلة قلت لك لحد الان ما دخل باجواء المباراة. النقاط اللي سجلت نقاط مجهود فردي، يعني فقط عندنا سله حسنين وكذلك لاعب صفاء سجل the two shot، اخذ خطا سجل واحد. بالتالي لحد الان افضلية، باقي 4 دقائق و27 ثانية، فارق 10 نقاط، افضلية للكهرباء. اذكر انه المرحلة الاولى انتهت فوز فريق الحلة على الكهرباء 48-45. مباراة اليوم مباراة يحاول بها الكهرباء يعوض كهرباء بالمركز الرابع. جانب من الحضور العوائل الكريمة حاضرة في قاعة النادي الأرمني في بغداد، حتى الأطفال والنساء. جانب من الحضور جماهير الحلة، أيضا كابتن ماجد نعمة. جماهير الحلة تساند فريقها. الحلة في المركز الرابع برصيد 8 نقاط، كهرباء المركز الخامس برصيد 7 نقاط. مرة ثانية حيازة عند فريق الحلة. حلة يحاول علي علاء، حسنين يموه بال backboard، ياخذ خطأ، خطأ لصالح فريق الحلة. حسنين علاء. Two shots. حاول الدخول بالمباراة فريق الحلة. حسنين مشاركة اللاعب معا علي، اللاعب رقم 23، لاعب شاب، والحلة دائما يعتمد على اللاعبين الشباب من الفرق الولادة. سجل، ضاعت، تابعة هجومية معا، تمرير حسنين. شوف القوة، الصلابة من تحت السلة، حاول يتفوق على لاعبين، ياخذها فريق الكهرباء. هذا سليم سجاد، تمرير، محاولة، هذا لاعب خطر على التصويبات الثلاثية. حيدر جمعة، steal ناجح، turnover، ولكن turnover على الحلة، يعني turnover على فريق الحلة. قطع الكرة ب steal، صار ال turnover على الكهرباء. الحلة خسر الكرة، ترجع الحيازة للكهرباء. أحمد ثار، دياري، مرة ثانية ممكن ثائر، لكن صراع من تحت السلة أقرب، steal ناجح ومتابعة هجومية. أحمد ثار تعود إلى حيدر جمعة. أحمد ثار مرة ثانية، كهرباء حاول، دياري، تمرير، ثائر حاول مرة ثانية، الثواني الأخيرة، block ممتاز من تحت السلة، محاولة لكن أقرب إلى الحلة. تعود علي علاء، علاء إلى معا علي، علي تصويب من ال arc واستعجل بالكرة، بالتالي أقرب إلى أحمد ثار. تصويب من ال arc ممكن، حلوة الثلاثية من اللاعب محمد ثار، وبالتالي 16-13. مرة ثانية حلة، حسنين معا علي، علي علاء، jump shot، تصويبه غير موفقة، بالتالي تعود للكهرباء. يجي الصعوبة فريق الحلة بكسر دفاعات الكهرباء. أحمد ثار، أحمد ثائر، أحمد تمرير، يخسر الكرة، turnover، انتقال، محاولة بال backboard، يسجل basket حلوة لباقر صفاء وياخذ and one. خطأ على أحمد ثار. هذا باقر صفاء الواضح أمامكم بالصورة، وبالتالي يسجل basket. شوف الانتقال السريع، خطأ على أحمد ثار، تثبت basket و and one. معا علي يغادر، يشارك رشوان جواد لاعب رقم 33. 16-5، ال and one عند الحلة. هذا رشوان لاعب الخبرة، حلة يحتاج له يدخل بأجواء المباراة ويكسر هذا الدفاع. حد الآن كهرباء ممتاز. 16-6، تعود الفارق إلى 10. عود أحمد ثار، محاولة، دياري، تصويبة، 3 point جميلة على طريق اللاعب دياري أركان. قلت لك هذا اللاعب لاعب ممتاز على التصويبات الثلاثية. 19-6، رشوان جواد، علي علاء، تمرير ممتاز، علي عباس، متابعة، خلينا نشوف القرار، خطأ هجومي، turnover على فريق الحلة. حسنين علاء، وبالتالي يرتكب ال turnover، الحلة تنتقل حيازة الكهرباء. 19-6، دياري أركان جاي منين؟ جاي من دربندي خان. مرة ثانية الكهرباء، أحمد ثار، حيدر جمعة، دياري أركان، ديار أركان يحاول تمرير، محمد ثائر، تصويبه من ال arc والصراع على الكرة، أقرب كرة مشتركة، وبالتالي تبقى الحيازة لصالح فريق الكهرباء. كرة مشتركة، حيازة تبقى الكهرباء. ال side line حيدر جمعة، أحمد ثائر، أحمد تمرير مرة ثانية، ديار تمويه بهذا الشكل، حيدر جمعة يجرب حظه للمرة الثانية على التوالي، يسجل ثلاثية. اليوم لاعبين ممتازين بالنسبة لفريق الكهرباء. نتيجة حيدر 8 نقاط، ممتاز جدا. محاولة علي علاء، تصويب من ال arc ما يسجل، يجي الصعوبة من ال inside تحت السلة. فريق الكهرباء قوي جدا. حيدر جمعة وعلاء سليم، أحمد ثائر يقطع، يحاول، حلو حلو، أحمد ثائر يسجل basket. 24-6، نلعب بالثواني الأخيرة. حلة يحتاج لثلاثية تعطيه جرعة معنوية وإلى بها ال quarter الأول. تصويبه من بعيد، وهنا أحبتي مشاهدي العراقية الرياضية نهاية ال quarter الأول بتقدم فريق الكهرباء على الحلة بنتيجة 24-6. استراحة قصيرة، نرجع وياكم نكمل أحداث عن المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم أحبتي مشاهدي العراقية الرياضية وتكملة مباراة فريقي الحلة والكهرباء. ذكر بنتيجة ال quarter الأول انتهى بتقدم فريق الكهرباء 24-6. حيازة عند فريق الحلة علي عباس، علي عباس. الى باقر صفاء، حسنين من تحت السله، شوف الدفاع، ثلاث لاعبين، يخطفها مرة ثانية احمد ثائر. احمد ياخذ خطأ، احمد ثائر ياخذ خطأ. هذا احمد ثائر لاعب شاب ياخذ two shot. كهرباء بدا بداية قوية بال quarter الاول، هل راح يستمر بهذه الانطلاقة القوية؟ حاول بالاولى احمد ثائر تضيع. احمد ثائر حاول بالثانية تضيع ايضا، ما يسجل، ما يفتتح التسجيل بال quarter الثاني. هل راح يسجل الحلة؟ خلينا نشوف. باقر صفاء، علي عباس، باقر مرة ثانية، بحث عن زميل، علي عباس، علي عباس، تمرير خطأ، خطأ على دياري أركان. two shots للاعب حسن العلاء. عودة إلى حكام الطاولة. حديث مباراة صعبة، كل فريق طموح، خصوصا فريق الكهرباء تعويض عن المرحلة الأولى. حلة بالمركز الثالث، كهرباء الرابع. يضيع حسنين الأولى، تضيع من حسنين على، حاول بالثانية تضيع، متابعة ممتازة علي عباس، متابعة هجومية. باقر صفاء، حلة يحاول، علي علاء ممتازة، ال assist يحاول ولكن ما اكتملت الكرة، ما اكتملت، هو السلة ضيعها. عود كهرباء، احمد ثائر، محاولة حيدر جمعة يحاول لكن اقرب الى علاء. خلينا نشوف، خطأ على علاء سليم، علاء سليم يرتكب ال personal foul. احمد حميد مدرب فريق الكهرباء، دقيقة و9 ثواني ولا فريق سجل. سجاد حسين متعصب، أول مهمة تدريبية الفريق الأول، درب الكرخ الشباب. باقر صفاء، باقر يحاول تمرير، رشوان، علي عباس يجرب حظه من ال arc، اوه 3 point جميلة عن طريق لاعب ال center علي عباس، وبالتالي 24-9. تعود احمد ثار، الحل للاعبين طوال القامة. مرة ثانية steal، صراع على الكرة، وشوف القرار، كرة تنتقل حيازة لصالح فريق الحل. مطالبة بالعودة إلى ال IRS. أحمد حميد وعلي سموم، الكرة بال sideline تنتقل حيازة الحلة. هل راح نشوف وقت مستقطع الكهرباء؟ إذا سجل الحلة، محاولة حلة يحاول jump shot، تصرف فردي ممتازة، المتابعة المرة الثانية تضيع، الثالثة وخطأ، خطأ على علاء سليم، علاء سليم يرتكب الخطأ، لازم يخرج علاء سليم، يحتفظ به. هل عنده ثلاث اخطاء؟ نعم ثلاث اخطاء، ثلاث اخطاء على علاء سليم. يشارك محمد طالب اللاعب رقم 0 الواضح امامكم بالصورة، لاعب مؤثر علاء سليم، لاعب خبرة. حسنين سجل الاولى، ثلاث اخطاء على علاء سليم، والمباراة بعدها في شوطها الاول. حسنين علاء. ثانية، good job، يسجل 24-11. الكهرباء دقيقتين ما سجل، عكس فريق الحلة سجل خمسة. عود احمد ثائر، حيدر جمعة، حيدر حاول يقطع بال baseline، الدوران والتصويب وياخذ خطأ، خطأ على علي عباس، خطأ و two shots. Two shots. احمد حميد حقق اللقب مع الكهرباء. عندنا لاعب يستعد للدخول. ضيعها حيدر جمعة. حيدر يحاول بالثانية، حيدر تضيع، صراع على الكرة مشتركة، وبالتالي تغيير الآن. حسنين يرجع لل bench. مشاركة اللاعبين الشباب. حسنين علاء خطأ. حيازة عند فريق الكهرباء. مرة ثانية محمد طالب، أحمد ثار، ديالي أركان، حيدر جمعة. حيدر يخطف السلة، يحاول يقطع على لاعبين وأقرب إلى علي عباس، يخطفه حسنين علاء. مرة ثانية باقر صفاء، باقر حلة أفضل الآن، بدأ يرتب وضعه. علي علاء، علي حاول، ممكن تصويبه ولكن اقرب الى حيدر جمعه. احمد ثائر، احمد ثائر، حيدر جمعه، محمد ثائر، محمد ديار، ممكن ولكن اقرب الى باقر صفاء. Fast break، باقر يحاول تمرير، رشوان، علي عباس، باقر صفاء، باقر الحلة يحاول ما يستعجل. باقر صفاء مرة ثانية قطع ب drive ولكن ياخذ خطأ. حلوة اللقطة الأخيرة، الاختراق الممتاز من باقر، وجد ثغرة. وقت مستقطع الآن يطلبه أحمد حميد مدرب فريق الكهرباء. أحمد حميد يطلب الآن وقت مستقطع، فريقه 3 دقائق ونص ما سجل ولا نقطة. حلوة المباراة، شوف لقطة والخطأ على محمد ثائر و two shot للحلة. حلوة المباراة. وقت مستقطع الآن. حدث بعض الإحصائيات في هذه المباراة. نسبة تسجيل الكهرباء 50% مقابل 13% على مستوى ال two point. فريق الكهرباء متفوق 55%، محاول 9 مسجل 5. الحل 14%، محاول 14 مسجل 2. على مستوى ال three point فريق الكهرباء 44%، محاول 9 مسجل 4، بينما الحلة 12%، محاول 8 مسجل 1. على مستوى ال foul shot الحلة 44% مقابل 25. فريقين الكهرباء مسوي 3 turnover مقابل الحلة 2 turnover. عودة اللاعبين إلى أرض الملعب. Two shot لباقر صفاء، سجل الأولى، سجل الأولى 24-12. يحاول بالثاني باقر صفاء، باقر الثاني يسجل. Good job لباقر، 24-13، سجل خمس نقاط. 25 سنة، متر و85 سنتيمتر. احمد ثائر، كهرباء، يحاول احمد ثائر، ديار اركان، ديار و turnover على فريق الكهرباء. مالك فالح يرتكب المخالفة ب3 ثواني، اكثر من 3 ثواني تحت السلة. مالك فالح لاعب الخبرة، مواليد 1986، لعب للكهرباء، لعب للحشد، جاي من الحشد هو. مرة ثانية لعب للكرخ. علي عباس، علي علاء، تصويب ال arc ممكن، ولكن متابعة هجومية من عباس، يخطف احمد ثائر. مرة ثانية ديار، حيدر جمعة، ديار اركان، ديار، كهرباء، احمد ثائر، احمد، مالك فالح، تمرير حيدر جمعة، يعود الى مالك، محاولة احمد ثائر يحاول يقطع ب floater، ما يسجل. حيدر جمعة ومخالفة ال 24 ثانية. Good defense من جانب فريق الحلة، افضل من ال quarter الثاني. حلوة المباراة والله، حلوة، يعني شفنا افضلية الحلة بال quarter الثاني، وال quarter الاول الكهرباء كان هو الافضل. علي علاء، علي jump shot، تصويبه، ولكن استعجل بها الحله. عود للكهرباء، فرصة الكهرباء للتسجيل، ما سجل ولا 5 دقائق، 5 دقائق الكهرباء ما سجل، نصف quarter ما مسجل. ديار اركان، قلت لك هذا اللاعب اذا لقى المساحة يصوب تصويبات ثلاثية دقيقه. حيدر جمعه، تصويبه من دون تركيز. باقر صفاء، باقر يقطع، حاول يمرر، يخطفها علي عباس باللحظات الاخيره. تمرير باقر، علي عباس يجرب حظه، تصويبه، وعود الكهرباء. احمد ثائر، احمد ثائر، احمد، احمد ثائر حاول، مالك jump shot، تصويبه اقرب الى رشوان. باقر صفاء، باقر صفاء حاول يقطع، محاول ممتازة، ولكن ما تسجل. عود الكهرباء مرة ثانية، أحمد ثائر. شوف الفريقين ضيعوا فرص عديدة. مصطفى ثائر يشارك، لاعب رقم 11 مصطفى ثائر. مصطفى، تمرير مالك، يخسر الكرة مالك، turnover، 3 ضد 1. رشوان هو السلة ويسجل، basket جميل، ياخذ ادوار. حلوة الحلة، حلوة الحلة، حلوة. And one. تغيير الان، مشاركة لاعب محمد طالب بديلا لحيدر جمعة، وايضا اللاعب صفاء امير بديلا لباقر صفاء. شوف شوف، 3 ضد 1 وخطأ على ديار اركان. 3 دقائق و35 ثانية وينتهي ال quarter الثاني والشوط الأول. أحبتي مشاهدي العراقية الرياضية، قناة الوطن، مستمرين معكم في نقل منافسات دوري ممتاز بكرة السلة. ال and one تسجل، والكهرباء 6 دقائق ونص ما مسجل. كهرباء 6 دقائق ونص ما مسجل، وقت طويل كرة السلة. محاولة مرة ثانية، حاول ويسجل، نعم. مشاركة عودة اللاعب علاء سليم، يسجل علاء سليم بعد صيام 6 دقائق ونص بالنسبة للكهرباء. 26-16. علي علاء jump shot، تصويبة لا حلوة، ممتاز جدا، في اللقطة الأخيرة يسجل. 26-18. عود كهرباء، أحمد ثار، أحمد، علاء سليم، علاء حاول، علاء سليم، مصطفى ثائر، علاء، تمويه ممتاز، قطع، محاولة kick out. لل arc ممكن، ولكن air ball اقرب لرشوان جواد. تمريره صفاء امير، يحاول يقطع، تمريره ممتازة حسنين، وخطا، خطا على محمد طالب. محمد طالب يرتكب ال personal foul. لاعب يستعد للدخول، دياري أركان يغادر، يرجع بال bench ويشارك زميله بروة عزيز. فريقين جايين من درب الديخان. two shot لحسنين علاء، حسنين يضيع الأولى. ثلاث أخطاء على الحلة، حاول تضيع. خمس أخطاء على الكهربائي، خطأ راح يكلفه two shot. مرة ثانية أحمد ثائر، أحمد إلى على سليم، سليم تمرير بروة عزيز، jump shot وناجحة، نقطتين ناجحة لهذا اللاعب، ممتاز. مرة ثانية صفا أمير، علي علاء، علي خطأ، خطأ على محمد طالب، خطأ الشخصي الثاني على هذا اللاعب. two shots، اي خطأ على الكهرباء، two shots. تغييرات، محمد طالب يرجع لل bench، عودة حيدر جمعة، لاعبين من تحت السلة. 28-18، رجع الفارق إلى 10. فرصة الحلة لتقليص النتيجة الأولى. علي علاء يسجل، سجل الأولى. علاء يسجل الأولى، قلص الفارق إلى 9. ثانية أيضا يسجل، جاب لعلي علاء. 28-20 برصيد 4 نقاط. 20 سنة، مترين وسنتيمتر واحد، لاعب شاب. محاولة علاء سليم، حيدر جمعة، أحمد ثائر، حيدر جمعة، تصويبة من ال arc، يوه 3 point جميلة عن طريق حيدر جمعة. حيدر اليوم متميز بالثلاثيات. علي علاء يحاول يردها، يردها، نعم يردها بشكل سريع جدا، وبالتالي 31-23، آخر دقيقة 55 ثانية. أحمد ثائر، أحمد إلى حيدر جمعة، سليم تمويه بشكل ممتاز، أحمد أو بروة حاول، ولكن صراع من تحت السلة أقرب إلى حسنين. علي علاء، علاء حاول jump shot، تصويبة ناجحة، حلوة حلوة لعلي علاء، ممتاز جدا. بدأ يسجل علي علاء، يعني قبل 20 ثانية 4 نقاط، الآن سجل 8. 31-25، نزل فارق إلى 6. محاولة حيدر جمعة، حيدر double team، تمرير ثائر، حيدر جمعة، تصويبة من ال arc، ولكن أقرب إلى لاعب رشوان. علي علاء، الثواني الأخيرة، علي علاء، علي علاء jump shot، يا يسجل نقطتين للمرة الثانية على التوالي. حلوة لعلي علاء، خلص الفارق إلى 4. 31، جماهير الحلة تحتفل. 31-27، أحمد ثاهر، آخر 30 ثانية، quarter ثاني أفضل للحلة. تمرير درو عزيز ب floater وأقرب إلى علي علاء، الثواني الأخيرة، وخطأ، خطأ على حيدر جمعة. حيدر جمعة يرتكب ال personal foul. ثواني الاخيره، تغيير بروى او مصطفى ثار يرجع لل bench، يشارك اللاعب ديار اركان. ديار اركان يشارك الان. احمد حميد، two shot للحله. علي علاء، علي علاء الاولى تضيع. 31-27. شوف تحت انظار، لقطة جميلة ثانية، سجل. نعم، خلص الفارق. دفاع press، دفاع يخطفها، turnover، تمريره ولكن اقرب الى مروى. محاولة الثواني الاخيرة، حيدر جمعة، محاولة كهرباء ما يسجل. وهنا احبتي مشاهدي العراقية الرياضية، نهاية ال quarter الثاني والشوط الاول بتقدم فريق الكهرباء على الحلة بنتيجة 31-28. استراحة قصيرة، نرجع وياكم نكمل احداث المباراة. اذا هذه انتقال الى الزميل حيدر اسماعيل. حيدر، لك الكلمة. الو. يا لا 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 يا لا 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 مواجهة علاء الثاني. عودوا خلى المسار ال headphone 5 ونشوف تسمعنا ولا لا. استاذ علي حسن المحترم، علي حسن المحترم، علاوي. صدق. لا يلعب، تدري شنو؟ الصق هنا، عندي التهاب مجاري بوليه، قاعد مرتاح. شوف، حتى الحمى مضروب، ما لحق. جيت هي الطريق، انا مريض، تعرف شنو؟ هو الدولة ركضت، ما تعرف شو تسوي، لا تلحق الصحه، لا تلحق تعالج، لا تلحق تتمرض، ما ركضت 5 ايام قبل. جولة مفاجئة. اي. شلون صح؟ الحمد لله. لا تعليق على رمضان. ها؟ زين؟ خلصنا من نص يوم. منو 31؟ بين الاشارة من كهرباء؟ كهرباء. ما مضبوط مايه؟ هذا صوت. عندك تشكيلة شو اسمه لا عشان دجلة موجودة؟ أنا ما حصلت كارت. مرة ثانية رجعنا وياكم احبتي مشاهدي قنوات شبكة اعلام العراقي، و لحظات وينطلق الشوط الثاني. نذكر نتيجة الشوط الاول انتهت بتقدم فريق الكهرباء على الحلة نتيجة 31-28. ايضا ال quarter الاول انتهى تقدم الكهرباء 24-6. اذا انطلاق الشوط الثاني، quarter الثالث، الحيازة عند فريق الحلة، يكون على يمين الشاشة لمن تابعنا الان. علي علاء، الحلة مرة ثانية، صفاء امير، صفاء double team، علي عباس، تمريره ممتازة بال backboard، يسجل حله زيد علاء، زيد يسجل، يفتتح التسجيل للشوط الثاني. شوف الفارق 31-30. محاولة تمرير، turnover على فريق الكهرباء، فرصة الحلة للتقدم، تمريرة ولكن أقرب إلى أحمد ثائر. محاولة ممكن على سليم، تصويبة من ال arc ما يسجل، ومتابعة هجومية ممتازة عن طريق أحمد ثائر. أحمد ثائر حاول، أحمد، حيدر جمعة، تصويب أقرب إلى علي عباس، ممتاز على ال rebound، الانطلاق السريع، محاولة تمرير علاء، علي علاء، علي علاء، علي يطلب ال help، يحتاج تمريرة، علي عباس حاول يخطفها حيدر جمعة، turnover على الحلة، تنتقل الكهرباء مرة ثانية، دياري، أركان، سليم، علاء، سليم، علاء، تمريرة بروع عزيز من ال arc، يصوب أقرب إلى علاء. فرصة الحلة الآن للتقدم، علي علاء، علي، صفاء أمير، قطع و drive، خطأ على بروع عزيز، بالتالي two shot. فرصة الحلة الآن للتقدم، ما تقدم الحلة خلال هذه المباراة. حاول تضيع من صفاء امير. الواضح امامكم بالصورة اللاعبين الشباب بهذا الموسم هي السمة البارزة هذا الموسم بالتحديد. حاول بالثانية تضيع ايضا، اقرب الى حيدر جمعه، مروى عزيز، مروى على سليم، سليم على يقطع ممتازة واقرب الى زيد علاء، صفامير تمرير رشوان ممتازة، يوه دوك جبل عن طريق علي عباس وتتغير المباراة 32-31. شوف علي عباس والذاكر راح من هذا اللاعب، تصويبه من الارك حيدر جمعه اقرب الى علي، محاولة الحلة تمريره يا رشوان جواد ويسجل باسكت للحلة 34-31. كهرباء ما سجل من 3 دقائق. عود احمد طاهر، مروه عزيز، محاولة دياري، سجل ثلاثية حلوة لدياري، يعادل الكفة 34-34، يشعل المباراة. حل الآن صفامير، تصويبه من بعيد ولكن أقرب إلى دياري أركان، استعجل بالكرة الأخيرة أحمد ثائر، أحمد يحاول يقطع، أحمد وخلينا نشوف مخالفة على أحمد ثائر، turnover يرتكب الكهرباء، مخالفة المشي، turnover على فريق الكهرباء. بروى عزيز يرجع لل bench، شوف ال assist ورشوان بال backboard يسجل. تمرير زيد امام اللاعبين والكرة الى الخارج، كرة الى الخارج. عودة الى الايرس، مطالبة بالعودة الى الايرس حول اللقطة الاخيرة. المباراة اشتعلت 34-34. اللي تابعنا هسه ال quarter الاول انتهى تقدم فريق الكهرباء 24-6. ال quarter الثاني الشوط الاول قدم الكهرباء 31-28. هذه اللقطة الأخيرة. شوف اللقطة صعبة، هل الحيازة راح تبقى ليه الحلة أم تنتقل للكهرباء؟ نعم للكهرباء، تنتقل للكهرباء بعد العودة إلى الآيرس. مرة ثانية أحمد ثار، أحمد كهرباء، أحمد حيدر جمعة، دياري من ال arc، حاول اقرب الى علي عباس على rebound، ينتقل بشكل سريع، زيد بال backboard، يا عيني بال backboard، يسجل basket جميل ويعود الحلة للتقدم 36-34. عود احمد ثاهر كهرباء، والله مباراة حلوة حلوة على سليم، دياري اركان، دياري يحاول تمرير سليم، يموه محمد ثاهر من ال arc، وخلي نشوف القرار، خلي نشوف القرار. نعم turnover، turnover على فريق الكهرباء، turnover على الكهرباء. نهاية الزمن الهجمة 24 ثانية، والمباراة على اعصابه. مرة ثانية صفاء امير، زيد علاء، زيد يقطع، يحاول، الله الله على زيد علاء، وقطع بال inside من دون اي رقابه، يسجل basket. 38-34. دياري، اركان، احمد ثائر، علاء سليم، علاء، حيدر جمعه من ال arc، يحاول ويسجل. حلوة لحيدر جمعه، الحل للخبره. 38-37. مرة ثانية علاء، علي علاء، علاء تصويبه بال arc، ممكن يا 3 point جميله، يردها علي علاء بشكل سريع. 41-34 37. احمد يقطع وما يسجل. مرة ثانية، اوه، technical foul على احمد ثائر. احمد ثائر يرتكب ال technical foul. احمد حميد يعترض. وقت مستقطع الان يطلبه احمد حميد مدرب فريق الكهرباء. جانب من الحضور قاعة النادي الارمني. والله عودة حلوة لمباراة كرة السلة والجمهور الحاضر والتشجيع والكهرباء. كهرباء يطلب وقت مستقطع، باقي 4 دقائق و12 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. افضل الحلة الان بعد ما كان الكهرباء هو المتسيد. بعض الاحصائيات في هذه المباراة: اكثر المسجلين علي علاء 15 نقطة، حيدر جمعة 14 نقطة، زيد علاء 11 نقطة، محمد ثار 7 نقاط، وكذلك لاعب فريق الحلة علي عباس 5 نقاط، ودياري أركان 6 نقاط. نسبة تسجيل زادت للحلة، متقدم الكهرباء 35 مقابل 34. على مستوى ال two point الحلة متفوق 39 مقابل 38%. على مستوى 3 point فريق الكهرباء 33% مقابل 23%. مستوى ال foul shot الحلة متقدم متفوق 50% مقابل 25%. على rebound الكهرباء 30 rebound مقابل 28، assist 9 مقابل 7، steal 4 للحله مقابل 2، block shot الكهرباء 2 مقابل 1. علاء يسجل. حيازة عند فريق الحلة. علي عباس، صفاء امير يقطع بال baseline، تمريره رشوان وخطا بالتمرير، turnover على فريق الحله، turnover على الحله. تنتقل حيازة لصالح فريق الكهرباء، فرصة لتقليص الفارق، فارق 5. أحمد ثائر، دياري أركان، علاء سليم، علاء، دياري أركان، علاء سليم، علاء، تمرير محمد ثائر من ال arc يصوب، ايوه حلوة الثلاثية بالوقت المناسب من محمد ثائر. 42-40. مرة ثانية صفاء أمير، خطأ بالتمرير، تنتقل للكهرباء. هل راح ياخذ سجاد السي وقت مستقطع؟ أفضل كهرباء. حيدر جمعة استعجل بالكرة الأخيرة، أقرب إلى رشوان، تعود إلى صفاء أمير، صفاء مرة ثانية زيد علاء، ومخالفة المشي بالكرة، turnover على الحلة، turnover على الحلة. شوف التراجع والوقت المستقطع اللي طلبه الكهرباء بالوقت المناسب. فرصة الكهرباء للتعديل أو التقدم، باقي 3 دقائق و5 ثواني. أحمد ثائر، أحمد ثائر، محمد ثائر. ديالي اركان، حيدر جمعه، حيدر تصويب ويسجل، يسجل حيدر جمعه. التعادل الان 42-42. اذا ضيعها الحلة وسجلها الكهرباء ممكن نشوف وقت مستقطع. مرة ثانية رشوان جواد، رشوان تمريرة ال backboard ما يسجل، والكرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج، يضيعها، ضيع. تضيع الكرة مرة ثانية. أحمد ثائر، فرصة الكهرباء للتقدم. أحمد ثائر، محمد ثائر، أحمد الأشقاء، حيدر جمعة، يوم تميز حيدر، حيدر سليم من الارك. أوه! 3 point جميلة عن طريق اللاعب علاء سليم لاعب الخبرة. مرة ثانية باقر صفاء، رشوان جواد، محاولة علي عباس يحاول يفقد الكرة، يفقد الكرة. كهرباء الآن أحمد ثار 45-42. شوف التقلبات، رجع الكهرباء عاد تقدم ممتاز. أحمد ثائر، أحمد محمد ثائر يقطع ممتاز، دياري تمويل بشكل ممتاز ممكن، ولكن الأقرب إلى حيدر جمعة ممتاز. متابعة هجومية، أحمد ثائر، أحمد حاول يقطع، ممتازة ممتازة لأحمد ثائر، وهو يجبر سجاد حسين على طلب وقت مستقطع. وقت مستقطع الآن للحل. شوف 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 شوف، حاول من أحمد ثائر، والوقت المستقطع اللي طلبه أحمد حميد مدرب فريق الكهرباء جاب نتيجة. بالتالي الآن عندنا وقت مستقطع يطلبه سجاد حسين مدرب فريق الحلة. باقي دقيقة و13 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. أكيد سجاد حسين يطلب أنه وقت مستقطع، ما يريد الفارق يتوسع أكثر. الفريق هناك أكو بعض الخلل يحاول إصلاحه جانب من الجماهير الحاضرة في قاعة النادي الأرمني في العاصمة الحبيبة بغداد. سجاد حسين يريد يدارك الوقت، على الأقل يعادل الكفة أو يخرج أقل فارق. جمهور اليوم حاضر في قاعة النادي الأرمني، أيضا عودة الجماهير لمتابعة دوري كرة السلة. شوف حتى النساء حاضرة. عودة اللاعبين إلى أرض الملعب، باقي دقيقة و14 ثانية وينتهي الكوارتر الثالث. يا من تتابع قنوات شبكة الإعلام العراقي، إذا انطلاقة حيازة عند فريق الحلة. باقر صفاء، باقر محاولة، صفاء أمير، تمرير علي، باقر صفاء قطع بشكل ممتاز، block shot ولا أروع من حيدر جمعة. مرة ثانية آخر الثواني، كهرباء أحمد ثار، أحمد steal، عود، تمرير ممكن محمد، ولكن أقرب، وتبقى الكهرباء والكرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج. العودة إلى لايرس. اعتراض، اعتراض، مباراة صعبة، مباراة قوية، مباراة هي مباراة فارق السلة، مباراة فارق النقطة، فارق نص سلة. هذه المباراة ما تنتهي بسهولة إلا إذا صارت ظروف خاصة، ممكن لاعب مؤثر يخرج. على العموم تبقى الحيازة لفريق الكهرباء. محاولة محمد ثار من الارك، يحاول ولكن الكرة أقرب إلى علاء سليم. ممتاز المتابعة الهجومية من علاء. كهرباء الفرصة الآن، أحمد ثائر، حيدر جمعة يجرب ولكن أقرب إلى سليم، وهناك خطأ، هناك خطأ لصالح فريق الكهرباء. توشت أحمد حميد حمل لقب الدوري مع الكهرباء موسم 12-13. علاء سليم توشت، سليم علاء بديلة لزيد علاء، زيد علاء، هذا زيد 47-42. والله مباراة حلوة. الأولى يسجل علاء سليم لعب الشرطة العظمية آخر الموسم الماضي، لعب مع التجارة. حاول بالثانية جوجاب يسجل آخر 15 ثانية 49-42. صفاء أمير، صفاء محاولة من الآرك يصوب من دون تركيز. وهنا أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي نهاية الكوارتر الثالث بتقدم فريق الكهرباء على الحلة بنتيجة 49-42. سرعة قصيرة نرجع وياكم ونكمل أحداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، ولحظات وينطلق ال quarter الرابع والأخير لمباريات القمة اللي تجمع بين الحلة والكهرباء. الحياز عند فريق الكهرباء أحمد ثائر، أحمد ثائر، أحمد يحاول، دياري أركان، كهرباء، حيدر جمعة، حيدر جمعة تحت السلة، يسجل basket وياخذ and one. حلوة لحيدر جمعة بال baseline، يسجل basket وياخذ and one، رمية حرة إضافية. حلوة لحيدر جمعة، كاس باللقطة الأخيرة يفتتح التسجيل في ال quarter الرابع. 51-42، حاول بال and one، تضيع، أقرب إلى رشوان جواد مرة ثانية. حاول حلة، علي عباس، علي باقر صفاء يقطع تمرير الى علي علاء. علي محاولة تصويب من وضع صعب ويسجل، يسجل basket جميل وياخذ and one. حلوة بال floater من محاولة من لاعب علي علاء. 51-44، اربع اخطاء على سليم، خطأ واحد ويغادر. بالتأكيد راح يلعب بحذر. ال and one. 51-44، حاول بال and one، تضيع، اقرب الى علاء، علي علاء، فرصة الان، ممكن second chance، وخطأ، خطأ على محمد ثائر، خطأ الثاني على فريق الكهرباء. كرة بال side line، تبقى الحيازة لصالح فريق الحلة. علي علاء افتتاح اللعب من جانب فريق الحلة. علاء تمرير، باقر تصويبه من ال arc، سجل ثلاثية، 3 point جميلة وبالوقت المناسب. 51-47. احمد ثائر، احمد عود، كهرباء يحاول قطع ب drive وياخذ خطا، خطا لصالح الكهرباء، خطا وبالتالي two shot لصالح فريق الكهرباء. احمد ثائر حاول باللقطه الاخيره، هذا الواضح امامك في الصوره. احمد ثائر two shot، فارق 4، الاولى تضيع، الاولى تضيع، حاول بالثانية ثائر، احمد ثائر تضيع ايضا، اقرب الى علي عباس، علي عباس، باقر صفاء، باقر، رشوان جواد، رشوان، علي عباس jump shot، استعجل بالكرة الأخيرة وبالتالي الكرة إلى الخارج، تنتقل الحيازة لصالح فريق الكهرباء. تغيير الآن، زيد علاء بديلا للاعب حسنين علاء. حيازة الكهرباء، أحمد ثار، ثار كهرباء، دياري أركان، دياري أركان، تصويبه أو تمرير حيدر جمعة، الدوران بال backboard أقرب إلى زيد علاء، علي علاء، علي علاء، حله يحاول التصويب، متابعة واستعجل بها علي عباس، متابعة هجومية بال backboard، يا زيد علاء متابعة ويسجل basket وياخذ and one. حلوة الكرة الأخيرة وبالتالي فارق سلة، وعنده فرصة يقلص الفارق إلى نص سلة. شوف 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 assist من علي عباس ويسجل basket و and one. محمد ثار يرجع لل bench، بروى عزيز يشارك، لاعب يجيد تصويبات الثلاثية. شنو اللي يفكر به أحمد حميد؟ ال and one، فرصة الآن الحلة، ممكن التقدم. علي علاء تمرير، زيد، يوه، زيد علاء يسجل basket ويشعل المباراة. 51-51. مرة ثانية كهرباء، مروة عزيز، أحمد ثائر يحاول turnover على الكهرباء، علي علاء فرصة ممكن ويخسر الكرة، turnover على الحلة. مروة عزيز محاولة تمريرة، حيدر جمعة، والصراع أقرب إلى علي عباس. مرة ثانية باقر صفاء، والله مباراة حلوة. باقر صفاء، علي علاء تمرير، زيد، علي عباس تصويبه من ال arc. اوه، الحل من لاعبين ال center. بالتالي ثلاثية من علي عباس، 54-51. شوف المتغيرات، لا، التقدم للحله. احمد دار، احمد تصويبه من ال arc ممكن، ولكن اقرب الى علي علاء. الان ممكن وقت مستقطع اذا سجل فريق الحله، اذا سجل الحلة وقت مستقطع الان ممكن للكهرباء. محاولة تصويب من ال arc، يوه، 3 point جميلة عن طريق اللاعب علي علاء، 57-51. شنو اللي صار؟ افضل الحلة الان. خطا، خطا لصالح فريق الكهرباء. حيازة تبقى من جانب فريق الكهرباء. مالك فالح يرجع لل bench، مصطفى شامي يشارك، حيدر جمعة، حيدر، حيدر يقطع بال backboard، ما يسجل حيدر. الوقت المستقطع قريب. علي علاء، علي تصويبه من ال arc المرة الثانية، كرة air ball أقرب. أحمد ثائر، مباراة بعد بوقت طويل. دياري، كرة air ball. مصطفى شاب، برو عزيز من ال arc يصوب، air ball أيضا أقرب إلى زيد علاء. علي علاء، علي ينطلق، علي علاء إلى باقر صفاء مرة ثانية. باقر صفاء، تمرير رشوان جواد ومخالفة ال walking، مشي بالكرة. رشوان يرتكب ال turnover. 57-51. حيدر جمعة يرجع لل bench، وعلاء سليم يشارك، وعلاء عنده 4 أخطاء، خطأ واحد يغادر، وباقي 5 دقائق و3 ثواني وتنتهي المباراة. دفاع press man to man. بروة عزيز، بروة مرة ثانية، دياري أركان، دياري، أحمد ثائر، أحمد ثائر، أحمد ثائر حاول يقطع، يصوب، وصراع على الكرة. علاء سليم، علاء بال backboard يسجل، نعم يسجل. الحل من علاء سليم، ما عنده غير حل. علاء سليم يسجل، 57-53. باقر صفاء، باقر صفاء ياخذ وقته، يطلب ال help، تمرير علي عباس، علي تصويبه من ال arc ومتابعة هجومية ممتازة. مرة ثانية علي علاء حاول يخترق، حاول بالمهارة، تمريرة علي عباس ممتازة، تصويب، يوه، three point جميلة عن طريق اللاعب باقر صفاء، 60-53. محاولة وخطأ على علي عباس. اشتعلت المباراة. مباراة اليوم فيها كرة سلة ممتعة. وقت مستقطع الآن يطلبه أحمد حميد مدرب فريق الكهرباء. نذكر نتيجة الكوارترات، ال quarter الأول تقدم فريق الكهرباء 24-6، ال quarter الثاني الشوط الأول 31-28، ال quarter الثالث 49-42 للكهرباء. الآن باقي 4 دقائق و5 ثواني، الحلة متقدم 60-53. شوف التغيرات بالمباراة، 4 أخطاء على الحلة، 3 أخطاء على الكهرباء، أي خطأ على فريق الحلة مباشرة two shot. شوف هذه ثلاثية باقر صفاء الأخيرة، خلى كل تركيزه بهاي الثلاثية، وبالتالي اجبر احمد حميد على طلب وقت مستقطع. وقت مستقطع من جانب فريق الكهرباء. نذكر بنتيجة المرحلة الأولى، فاز الحلة على الكهرباء 48-45، الحلة بالمركز الثالث. جانب من الحضور أكثر المسجلين علي على 21 نقطة، حيدر جمعة 18، سيد علاء 15، علاء سليم 11، باقر صفاء 11، ومحمد ثائر 10. حاول علاء سليم، علاء يحاول، ثاني يسجل. دفاع press man to man، علي علاء. الدفاع press سلاح ذو حدين، لو يخلي الفريق يسجل لو ممكن يسبب خطأ. زيد علاء، علي علاء، علي علاء، تصويبه من ال arc صعبة والمتابعة، ولكن أقرب إلى علاء سليم، يخطف الكرة بالوقت المناسب. عود أحمد ثائر، علاء سليم، دياري أركان، مصطفى شهاب، دياري أركان، علاء سليم، علاء، علاء يحاول، علاء، ومخالفة ال walking، المشي بالكرة على علاء سليم. turnover على فريق الكهرباء. هذا علاء سليم يرتكب المخالفة. فرصة الحلة لتعزيز التقدم. دفاع press، هاي لقطة المخالفة مرة ثانية. باقر صفاء، باقر يحاول، باقر تمرير، رشوان ما يريد يضيعها، رشوان جواد، زيد، زيد يحاول يقطع امام لاعبين، والكرة يخسرها فريق الحلة، تنتقل حيازة لصالح فريق الكهرباء. رجع الكهرباء بنفس الاسلوب، يلعب لاعبين من تحت السلة، يغلق ال basket. احمد ثائر، دياري، علاء سليم، علاء يحاول دوران بشكل ممتاز، تمرير الى دياري، دياري من ال arc يصوب، واقرب الى رشوان جواد. دقيقتين و40 ثانية، مرة ثانية تمرير الى رشوان، باقر صفاء، باقر يطلب ال help، تاج الزميل، حاول علي عباس، علي عباس، علي، علي علاء، تصويبه، وخلينا نشوف، نعم مخالفة، 24 ثانية، turnover على فريق، turnover على فريق الحلم. Good defense من جانب الكهرباء. مرة ثانية أحمد ثائر، مصطفى شهاب، مصطفى، دياري أركان، علاء سليم، علاء حاول يقطع تمريره وياخذها فريق الحلة، turnover على فريق الكهرباء. 60-55، من اللي راح يسجل؟ دقيقة ولا فريق سجل. شوف حساسية المباراة، قطع بشكل ممتاز، علي عباس يحاول، ولكن أقرب إلى علاء سليم، علاء حاول، أحمد ثائر، أحمد تمرير، تصويبه من ال arc، يحاول كرة air ball، air ball بعيدة عن السلة، تنتقل حيازة لصالح فريق الحلة. خلينا نشوف هاي لو سجلت قبل شوية كان شفنا وقت مستقطع للحلة. تغيير، علي عباس يرجع لل bench، يشارك صفاء امير. شنو اللي يفكر به سجاد؟ راح يعتمد على تصويباته الثلاثية وعلى الاختراق، يعتمد على المهارة. صفاء امير، صفاء امير، صفاء امير، الحلة اخر دقيقة و15 ثانية، تمريره، محاولة. رشوان يقطع بال baseline، بال backboard، يسجل. نعم، يسجل اللاعب زيد علاء. مرة ثانية أحمد ثائر بالمهارة تضيع، والكرة يخطفها سليم علاء. سليم علاء، ديار أركان، تصويبه من ال arc، يوه، 3 point عن طريق اللاعب مصطفى ثار. 62-55 او 62-58. محاولة و turnover على الحلة، turnover على الحلة. اخر وقت مستقطع يطلبه احمد حميد. احمد حميد يطلب وقت مستقطع. باقي 32 ثانية والمباراة تنتهي. الحلة متقدم بفارق 4 نقاط. الحيازة عند فريق الكهرباء. شنو الحل؟ الحل ثلاثية، واللاعبين اللي يجيدون الثلاثيات دياري أركان، بروى عزيز. أيضا اليوم شفنا حيدر جمعة متميز بالثلاثيات، لكن الآن وقت حساس، الوقت حساس جدا. الثلاثية لازم يسجلها واحد دقيق وما تقبل غلط، وإلا ممكن تضيع المباراة. جمهور الحلة اللي جاي من محافظة بابل، شوف رجال ونساء وأطفال اليوم حاضرين في قاعة النادي الأرمني، جمهور عاشق لكرة السلة. تخيل مباريات زاخو في زاخو، المجموعة الأولى هناك ما حتى ما تلقى مقعد لمشاهدة المباراة. كرة بال sideline، أحمد ثار، أحمد كهرباء، دياري أركان، أحمد ثائر، أحمد ثائر، أحمد يحاول، دياري تصويب من ال arc، كرة air ball، قلت لك هو دياري. زيد هو السلة، يسجل dunk. نعم، يسجل dunk. نعم، زيد علاء يسجل، بالتالي 64-58. كهرباء يحاول قطع وال backboard ما يسجل، اقرب الى زيد. وهنا احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، نهاية المباراة بفوز فريق الحلة على فريق الكهرباء بنتيجة 64-58. مبارك لفريق الحلة و hard luck لفريق الكهرباء. تقبلوا تحياتي، أنا معلق المباراة جهاد الزيدي وكادر العمل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.